السلام عليكم، يعطيكم العافية، حياكم مسابقة الباص. تجاوب على السؤال تاخذ 5 دنانير، تمام؟ شنو اسرع حيوان بري بالعالم؟ النمر، فهد، فهد. يا سلام عليك، تستاهل الخمسه، حياك، يعطيك العافيه. شنو اسمك؟ خلف علي. حبيبي، يعطيك العافية حبيبي خلف، حياك الله يا غالي، حياك الله. مسابقة محطة الباص ب5 دنانير، ابيك تجاوبني على السؤال هذا. كم عدد قارات العالم؟ كم؟ كم عدد قارات العالم؟ العالم 6. صح عليك، تستاهل الخمسة. الاسم الكريم؟ احمد حلمي. يعطيك العافية حبيبي احمد حلمي، انت الممثل ولا؟ لا والله. حبيبي احمد حلمي، السلام عليكم، حياك الله. مسابقة محطة الباص، تجاوب على السؤال هذا لك 5 دنانير. شنو اصغر دولة بالعالم؟ قطر. غلط. ابى اسالك سؤال ثاني، اكبر محيط بالعالم شنو؟ الصين. غلط، يعطيك العافية. السلام عليكم، حياكم الله. مسابقة محطة الباص ب5 دنانير، جاوبني على السؤال هذا، أي كوكب يسمى بالكوكب الأحمر؟ المريخ. يا سلام عليك، تفضل 5 دنانير. الاسم الكريم؟ يعطيك العافية حبيبي عبد الله.